بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيف وعدتكم لا كوموند ام بي بي تي. كيسكو سافو دير ام بي بي تي و كيلي لي برينسيپ ديال لا ريشيرش ديال هذا البوان هذا ماكسيموم ديال واحد ديليفري بار ان بانو بويسونس ماكسيمال. دونك عندنا اون سيميلاسيون افيك ماتلاب اون سيميلاسيون افيك ماتلاب غادي نخليها لكم في الديسكريبسيون ديال لو فيديو باش تيشارجيوها الا بغيتو. غادي نشوفوا لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال السيميلاسيون هذه و ابري غادي نشوفوا غادي نشوفوا بعدا عندنا ان ريبريزونطاسيون في باوربوين. دونك كي ديما قلنا غادي كنشرحوا لو برينسيپ ديال لو فونكسيونمون ولي ميثود ديال لي ريشيرش اللي كاينين. غنتبازاو على لا ميثود ديال اوبسيرفاسيون اوبسيرفاسيون بيان سور. دونك نبداو على بركه الله. دونك في الفيديو اللي داز هضرنا على لا سيميلاسيون ديال ان جينيراتور فوتوفولتايك. دونك ما كملناش لا سيميلاسيون، قلنا الا درنا لا سيميلاسيون كيخرجوا لنا هاد لي غراف هادو. دونك هاد البروميير فيغور كي ريبريزونط لنا لي كارactéristiques ديال الكورون اي طونسيون. لو كورون en fonction de tension du panneau photovoltaïque. Bien sûr, pour un éclairement 1000 watts par mètre carré et une température standard, les conditions standards هما هادو. دونك هنا حنا رجلينا اصلا ديجا قلنا خدينا لو كورون دو كور سيركوي ديال لي جينيراتور 4,5 ابوبري خدينا، و لا طونسيون افيد ديال لي هو هذا خدينا 38 جو بونس. دونك هذا كي ريبريزونطي لنا لا فالور. راكم عارفين بالنسبه للجينيراتور فوتوفولتايك كيديليفري لنا واحد الكورون واحد الكورون اون فونكسيون طونسيون اللي كيكون على هذا الشكل هذا. كيكون هنا بيان سور انا كيكون واحد الريجيم اوسيون مي انيلينا. دونك خدينا من ريجيم بيرمانون كيستابيليزينا، تيبقى الكورون ستابل فونكسيون ديال طونسيون مي طونسيون فاريابل جيسكا ان بوين يديميني كينقص بواحد كيدير واحد الشوت. شتو الا لاحظتوا هنا كيوصل لواحد طونسيون كيوقع واحد الشوت ديال الكورون باش كيولي واحد طونسيون جيسكا ان طونسيون افيد. و لو ميم شوز بالنسبه للكورون اون كور سيركوي حتى كيولي طونسيون زيرو. هادشي راكم عارفين. دونك هادي عاوتاني لا ريبريزونطاسيون ديال ليفوليسيون ديال بويسونس اون فونكسيون ديال طونسيون بيان سور. دونك كنلاحظوا بلي طونسيون هذا هو لو غراف ديال لا بويسونس غنتبازاو عليه. دونك هذه هي لا بوين ماكسيموم ديالنا اللي كيديليفر، هذه لي بويسونس لي بوين اللي كيديليفري لنا البانو، ولكن لا بويسونس ماكس هي هذه. خصنا نكسبلواتيو هاد لا ميثود هذه باش نشيرشيو على البويسونس ماكس. خصنا هاد البوين هذه. دونك غادي نشوفوا الالغوريثم دو ريشيرش ابري. دونك هنا ما بغيتش نبقى نهضر وصافي باش حتى الا بغيتي تسجل باغ اكزومبل ولا شي حاجه. دونك حطيت هنا دي باراغراف باش تفهموا مزيان. دونك لانتيغي ديال السيستيم ام بي بي تي علاش كنديروه. دونك كيف كتلاحظوا هنا قال لك تيبيكمون ان بانو سولير، يعني ان بانو سولير الانرجي اللي كيعطينا ديليفري واحد السيلين عندها علاقه بواحد ليكواسيون كومبلكس، واحد العلاقه كبيره معقده شويه كتاخد اون كونسيديراسيون لو رايونمون سولير لا تمبيراتور اي لا ريزيستانس توتال دو سيركوي. دونك كيف درنا في الفيديو اللي داز على لا سيميلاسيون دان جينيراتور فوتوفولتايك قلنا شكون كيأثر على لا بويسونس اون سورتي ديال البانو كيأثر عليها ديريكتومون ليكليرمون. ولا رجعنا لي زيكواسيون اللي حطينا تما راه غتلقاوها ليكليرمون عنده علاقه بالبويسونس كيأثرنا على لا بويسونس، وبيان سور حتى لا طومبيراتور كتاثرنا، ولكن ماشي بواحد الشكل لي كليرمون اللي كياثر بزاف. وكنزيدوا عليها لي بارامتر ديال لي سيركوي. قلنا لا ريزيستانس شانت، قلنا لا ريزيستانس سيري ايتترا. دونك هادشي كامل كيأدي لنا واحد بويسونس ديال السورتي فاريابل نو لينيير، يعني ماشي لينيير. دونك سيت بويسونس pour être analysé dans un graphique I en fonction I F2 et F شتو قبيله هي I en fonction de la tension
بوان بالنسبه لهاد الكراف هذا P à double entrée. On compare l'intensité et de sortie en fonction d'une tension A, aussi appelé V d'holographie. Le principe de fonctionnement du système est d'analyser en permanence. La méthode MPPT va analyser en permanence. En permanence la sortie du panneau solaire. Donc à chaque instant donné, il faut mesurer les paramètres de sortie. Il y a la puissance ou bien la courant et tension. Le courant et la tension. Afin d'appliquer la résistance la plus appropriée pour un environnement et des conditions données. Donc pour la résistance, il y a les cas de demander la puissance ou le courant. Donc il en permanence qui mesure qui définit une résistance variable. Donc la résistance il y a les cas de demander la puissance pour un environnement et des conditions données bien sûr. Typiquement les systèmes MPPT sont intégrés dans les convertisseurs électriques. Donc on a كل لكم في تيكونو دونك حد هنا اش اللي كيهمنا. دونك كيف كتشوفوا هنا واحد اكزامبل بحال بروبليماتيك كتلاحظوا هنا قال لك دون لو كادر كونيكسيون ديريكت. دونك فاش كيكون عندنا اون كونيكسيون ديريكت لو بوين دو فونكسيونمون دي جي بي يو ديبوند de la charge à laquelle il est connecté. Donc مباشرة la puissance délivrée par le générateur photovoltaïque et dépend de la charge. Donc la charge كتدوموندي واحد 100 واط une tension un ampérage donné. donc هذا الجينيراتور فوتوفولتايك كيحاول يعطي هذيك لا شارج اللي بغا. دونك كتلاحظوا ان هذاك مال اكسبلواتي هذا الجينيراتور فوتوفولتايك لانك انت هو بامكانه كيفورني واحد بويسونس ديالو فاش كتمشي لبلاك سينياليتيك كتلقى مثلا 260 واط ايتترا. دونك هو لكن لا شارج كتطلب له واحد البويسونس على حساب لان لي شارج فاريابل. الا كونيكتيتي باغ اكزومبل بولا ماشي كونيكتيتي باغ اكزومبل ان ماشين ولا ايتترا chaque machine a un puissance. دونك هنا كتلاحظوا هذا الجراف هذا كيشرح لنا مزيان كيف كتلاحظوا هذه هي لا بويسونس لا غراف ديال لا بويسونس en fonction ديال في وهذا الغراف ديال لو كورون. وكيف كتلاحظوا هنا 3 تيب دي شارج لان ممكن يكونوا 3 تيب دو شارج سواء ان سورس دو كورون سواء ان سورس دو طونسيون سواء ان سورس ريزيستيف شارج ريزيستيف يعني كتدوموندي كورون اي طونسيون. دونك الا لاحظتوا هنا فوقاش تستخدم هذيك لا شارج حتى كيولي لو كورون ديال لا شارج ايكال لو كورون ديال الجينيراتور فوتوفولتايك. بالنسبه لهاد الشارج ريزيستيف في انترميديير هنا فاش كيتقاطعوا هاد دو شارج غادي تخدم لا شارج. دونك هذه هي لو بوين دو فونكسيونمون ديال لا شارج. دونك الا بغينا لا بويسونس دوموندي بار لا شارج دونك غنديرو اسقاط هنا. دونك فوالا لا بي سي لا بويسونس دوموندي بار لا شارج سي. بالنسبه ان شارج ا ان سورس دو كورون دونك غادي نشوفوا التقاطع هنا في هاد البوين هادي مع الكورون اي. دونك غادي نديرو اسقاط فوالا بي بي لا بويسونس دوموندي بار la charge du type source de courant. بقات لينا لا شارج دو سورس دو طونسيون دونك الانترم التقاطع هنا نسقطها فوالا بي بي. هذه هي بي بي ديالنا. دونك فوالا لا بويسونس ديال البانو فوتوفولتايك لي دوموندي. عندنا لا بويسونس ماكس هنا في هاد البوين هادي بي ام ماكس اللي هي لا بويسونس بي سي لا بويسونس بي ا لا بويسونس بي بي. كيف لاحظتوا لا بلوتيت لي تيب ديال لي بويسونس سون انفيريور لا بويسونس بي ماكس. دونك هما صغار من لا بويسونس بي ماكس. دونك هاد الجينيراتور مال اكسبلواتي ما خديناش لا بويسون. دونك كيبقى هذيك لا ديفيرونس اللي بيناتهم كيبقى كيمشي على الفورم ديال لا شالور في السيستيم كيدير على شكل حراره في السيستيم على شكل اف جول. دونك هذا سي ان انكونفينيون. دونك بامكاننا يشغل لنا السيستيم ايتترا. دونك خصنا نحاولوا اوبتيميزيو هذيك لا بويسونس مع لا شارج. هذيك لا بويسونس ماكسيمال ديليفري بار لا بانو هي اللي نعطيوها لا شارج. دونك هنا هذه هي البروبليماتيك. فوالا لا بروبليماتيك. دونك هنا غادي ندوزو لا سوليسيون. La solution de ces 3 points qui viennent A, B, C, la puissance PA et puis B plus C, on peut constater que le générateur photovoltaïque. Donc, هنا كنعاودو داكشي اللي شرحت لكم قبيله بواحد فورميل اللي هي اورغانيزي يمكن لكم تكتبوها.
est mal exploité. De plus, selon les caractéristiques de la charge sur laquelle le générateur photovoltaïque débit, nous pouvons trouver un très grand écart. Donc, هادشي اللي هضرنا عليه déjà, كاين واحد grand différence بيناتهم. Donc, كيبقى كيديسيبيا sous forme sous forme de la chaleur كيف قلنا هنا dissipé dans le générateur. Donc, la solution est adaptée avec le courant et la tension, c'est-à-dire la puissance, adapter la puissance du générateur photovoltaïque avec la puissance demandée par la charge. Donc, on ajoute une tâche d'adaptation DC-DC entre les systèmes. Là, يمكننا نديرو نزيدو انديلور المهم لي تاج دادابتاسيون اللي غنزيدو مليش حنا الكونفرساسيون ديالنا. دونك كيف كتلاحظوا هنا كانت كونيكسيون ديريكت افيك اون ديود دو بروتيكسيون انتي روتور بور انيلي لو روتور دو كورون بيان سور. دونك كيف كتلاحظوا هنا اجوتينا هاد لي تاج ديال لادابتاسيون ديال لا بويسونس. دونك هاد لي تاج دادابتاسيون il est besoin d'un commande رابور سيكليك اللي كتعطيها واحد لا كوموند باش تعرف هي فوقاش تادابتي. دونك هاد لا كوموند كتجي لنا فوالا الكوموند ام بي بي تي هي اللي كتعطيها الرابور سيكليك تجي لنا من لونديلور ديالنا ولا من السيستيم ديال الكوموند. دونك الي كي قلنا قبيله الي ميزيرون اون بيرمانون. دونك الي ريكوبيري على سورتي ديال البانو فوتوفولتايك لي بارامتر لا طونسيون اي لا كورون il calcule la puissance et il mesure en permanence. Donc nous sommes intéressés par la structure interne de la commande MPPT, comment elle fonctionne, les algorithmes basés à quel algorithme. Donc voilà les méthodes de recherche de point maximum. Donc il existe plusieurs méthodes. Je pense qu'il est à l'horizon de 20 ou bien plus que 20. Mais la méthode le plus simple et le plus utilisée, il y a la méthode de perturbation et observation, c'est-à-dire perturber et observer le résultat. Donc le principe de la méthode consiste à perturber la tension de la sortie du panneau photovoltaïque et du générateur d'une faible amplitude bien sûr autour de sa valeur initiale. Donc, quand on la valeur initiale dialo, il analyse le comportement de la variation de puissance de la sortie photovoltaïque qui est en résultat. Donc, ce اللي قلنا غادي تبقى تاخذ اون بيرمانون هذيك لا بويسونس sortie ديال البانو فوتوفولتايك عفوا لا طونسيون تبقى تفاريي بواحد بوتيت امبليتيود وتشوف لو كومبورتمون ديال لو ريزولتا. دونك كيف كتلاحظوا هنايا غادي ناخذوا باغ اكزومبل هذه هي البوان ماكسيموم بغينا نريكوبيريو هذا البوان. دونك سوا نكونوا في هذا لو سونس هذا سوا نكونوا في هذا لو سونس هذا. دونك الا كنا في هذا لو سونس هذا غنديروا واحد بوتيت بيرتورباسيون. دونك غادي نلاحظوا باللي دلتا بي سوبيريور ا زيرو حتى دلتا في سوبيريور ا زيرو. ولكن الا كنا في الاتجاه هذا درنا واحد بيرتورباسيون في هذا الاتجاه دونك غادي نلاحظوا باللي دلتا بي انفيريور ا زيرو. Donc, l'algorithme, ce soit incrémenté, soit décrémenté. Ou il y a la valeur dialo qui optimise le rapport cyclique alpha. Donc, c'est un graphe simple. Il me fait touche après à l'algorithme. Donc, voilà le raisonnement. On a mesure le courant et tension dans la chie, calcul de la puissance, bien sûr. Calculer la puissance, ou à mesurer la tension et le courant. Donc, il faut calculer la puissance. C'est simple, c'est I fois I. On continue. La puissance trop vite, donc il faut comparer la puissance trop vite. C'est une programmation. L'algorithme, le langage C, le langage C++, etc. Donc après, il compare la valeur de la puissance avec 0 bien sûr. Si supérieur à 0, puissance trop vite est égale à la... Ah oui, il compare, il mémorise la valeur précédente de la puissance ou qu'il compare la nouvelle valeur. Il est qu'un supérieur à la nouvelle valeur, bien sûr. Donc, il faut renouvellement de la mesure, qui est la nouvelle mesure. Sinon, étape suivante, l'étape suivante, il y a la variation de puissance. Est-il positif? Il est qu'un positif. Oui, déterminer du sens de la pente par observation de la variation de tension. Donc, il faut comparer la tension. Il est qu'une puissance positive. Donc, puissance, devant chaque tension, c'est incrémentation de la tension de référence. Donc, il y a une puissance positive, donc c'est incrémenter la tension.
وهذه ولكن هادشي كله في حاله الا كانت عاوتاني لا فالور لا نوفيل فالور ديال لا بويسونس سوبيريور على لا فالور بريسيدون، يعني ماشي ايكال. الا كان ايكال رانا في الماكسيموم، دونك خصنا نبقاو في هذيك البوان هذيك. دونك غادي نبقاو نجددوا لا نوفيل فالور في حاله الا كان ايكال. الا ما كانش ايكال نو دونك غندوزو ليطاب سويفون. دونك سينو الا كانت نيجاتيف ديكريمونطاسيون سيلسي. دونك كتلاحظوا هنا الا كانت بوزيتيف اون انكريمونت، كانت نيجاتيف كنرجعوا اللور كنديكريمونطيو. دونك في هذه الحاله هذه دونك عاوتاني نو كنعاودو نفس الشيء يديم كو لو 4 1 نفس العمليه ديال 4 1. دونك سي بوزيتيف ديكريمونطاسيون دو لا طونسيون هنا علما بان 4 1 يعني 4 1 علما بان لا فارياسيون دو لا بويسونس بوزيتيف. دونك هنا عاوتاني غنديكريمونطيو لا طونسيون ديال لا ريفيرونس اللي هو عندنا الريفيرونس ديالنا اللي تبازينا عليه في الاول. سينو نيجاتيف انكريمونطاسيون دي سيلسي ميزاجور دو لا فاريابل. دونك هادشي غادي نشوفو في الجراف. دونك هنا خدينا لي هاشور، درنا الهاشور الا لاحظتوا هنا زدتو لكم الا لاحظتوا هنا درنا الهاشور غير باش الهاشور بيان سور باش نكومونديو، لان تيكون على الانترن ديال لو سيستيم باش كتعطي الكوموند اي جي بي تي ديال، لاننا كتعطي هذاك الرابور سيكليك الفا باش كتعطي الترانزستور تيب اي جي بي تي وبيان موسفيت اللي بغيتو على حسب لي زافونتاج. دونك هنا هاد الهاشور خدينا هاشور دو تيب بوست على حساب لانه جينيراتور فوتوفولتايك عطينا واحد فيبل كورون، خصنا واحد فيبل طونسيون خصنا امبليفيو هذيك الطونسيون. Donc, la méthode de perturbation et observation est basée sur la perturbation du système par l'augmentation convertie sur DC-DC. Donc, on augmente convertie sur Adam. Donc, puis l'observation de l'effet sur la puissance de sortie en vie d'une ventilation. Donc, هادشي هذا يمكنكم تقراوه تفهموا. دونك اللي كاين انه كناخذوا واحد الرابور سيكليك انطلاقا من لا ميزور ديال هذيك لي فالور ولا كومباريزون. هاد الالغوريثم هذاك كتلاحظوا دي بي ميزور هذاك الريزونمون غنحولو على شكل غراف. دونك لوجيغرام على شكل لوجيغرام. دونك هنا كنكومباريزيو لا بويسونس لا نوفيل فالور مع لا فالور بريسيدون. سي وي donc égal, donc il faut retour à la mise à jour et prendre un nouvelle mesure. Sinon donc il a mécanique donc on chauffe واش supérieur ou inférieur. Donc il a quand pika supérieur à la valeur la nouvelle valeur supérieure à la valeur précédente. Donc je n'ai qu'une si oui, donc on va comparer la tension. Si la tension précédente, la tension, la nouvelle valeur supérieure à la valeur précédente, si oui, donc incrémentation la V de référence. Sinon, un décrémentation, la même chose il a quand la puissance, la nouvelle valeur supérieure à la puissance précédente, on a la même étape par la comparaison de la tension bien sûr. Donc l'équation اللي يمكن نخدموا بها هي هذه. L'algorithme peut être représenté mathématiquement par l'expression. Donc يمكننا نريبريزونطيو mathématiquement l'expression. Donc V de K, la mise à jour de la valeur K égale V de K moins 1 plus delta V bien sûr fois le signe de la dérivée et puis par rapport V. Donc il كان incrémenter la valeur il كان incrémenter la tension de la référence ou bien décrémenter une mise à jour de la valeur actuelle de la tension. Donc كتلاحظوا la valeur actuelle وهذه la valeur précédente اللي هي K-1 plus ou moins هذه اللي هنا plus ولكن هذا لو سين هذا ماشي السينيس لو سين سي إشارة ديال هذيك لا كومباريزون ولا ديال الديريفي. ملي كدير الديريفي الا كان الديريفي نيجاتيف سيتادير تناقصي، يعني الا كان الديريفي نيجاتيف سيتادير تزايديه. دونك هنا غادي نكونوا اما فاش نكونوا في هاد الجهه هادي سيتادير تناقصيه هنا تزايديه. دونك غندوزو زربه هذا واحد لوطر سيستيم شويه ماشي انتريسي به. دونك حنا انتريسي بهاد الميثود سامبل اللي عندنا هنا. دونك فوالا الاداء ديجا درنا عليه لو جينيراتور فوتوفولتايك، ديجا درت لا فيديو لا سيميلاسيون ديال الفوتوفولتايك ما كيهمناش.
اللي كيهمنا هنا récupérer voilà le courant et la tension. Donc voilà le MPPT ديالنا le fonctionnement ديال MPPT. Donc voilà le fonctionnement ساهل. كناخذوا la valeur وكان هذا c'est un mémorisé qui mémorise la valeur précédente. Donc on peut comparer fois quand calculer la puissance, une fois qu'on comparer la puissance Pn moins Pb, la puissance actuelle moins la puissance précédente. Donc on peut faire delta P fois delta V باش كنشوفوا le signe comparer les signes وهذا c'est un switch يعني إلا كانت هاد الكونديسيون هادي vrai كيدوز على السويتش هذا كانت هاد الكونديسيون فول دونك كيدوز هاد لا فالور هادي دونك وكنكالكوليو هنا وكنريكوبيريو في السورتي لي ريزولطا اللي هي هادي النيت دي هذا الرابور سيكليك دونك سوا يدوز هاد الرابور سيكليك اللي هو زيرو يعني رانا في البوان ماكسيموم سوا يدوز هذا الرابور سيكليك اللي هو ان اللي عطينا سا ديبو هاد لا فالور هادي. دونك بالنسبه هذا بامكاني نريبريزونتي سامبل بميثود سامبل كاينين لي زوت ميثود ابخي دابا نشوفهم. دونك هنا فوالا كنريكوبيريو هذيك الدي اللي وريتكم هذيك الرابور سيكليك دي اللي هضرنا عليه في الالغوريثم وكنكومونديو به لو موسفيت او بيان لو ترانزستور اي جي بي تي عنده افونتاج ديال لي موسفيت و لي بيبولير بيان سور. دونك هذا هو لو اشور فوالا لو اشور سي تري سامبل عارفين دونك هذا ديال اونتي روتور سي بروتيكسيون هذا الفلتراج. هنا لا ريزيستانس كنشوفوا لا طونسيون. دونك هنا غادي نشوفوا لا بويسونس ديال هنا لا بويسونس افون قبل ما تدخل يعني السيستيم ام بي بي تي وهنا لا بويسونس حتى دخلت لو سيستيم ام بي بي تي. دونك غنلونسيو لا سيميلاسيون. دونك هنا خدينا 5 خدينا لو طون كبير شويه سو كونت غادي نقصو منه شويه غادي عطل لينا نديرو غير 2 تادو وكتعطل لينا. دونك غادي نشوفو فوالا الرابور سيكليك كتشوفو هنا الرابور سيكليك يمكن لينا دابا هنا كيافيشي لنا الرابور سيكليك الى لا بويسونس. هنا يمكن نشوفو لا بويسونس ديال افون ديال السورتي جينيراتور فوتوفولتايك وديال ابخي لونطري في السورتي ديال الريغولاتور بيان سور. غادي نساليو لا سيميلاسيون واخا خديناها صغيره يعني ما يبانش واحد لي في خصنا تاخد شي 6 سكوند ولا اكثر باش يبان لي في مزيان. دونك هي لا سيميلاسيون فوالا. دونك كيف كتلاحظوا هنا هذا لوريجين اوسيون. هنا خدينا يعني لو طون 2 بامكاننا ناخدوها 5 سكوند ولا 6 باش نشوفوا لي في مزيان. دونك كيف كتلاحظوا هنا لا بويسونس هذا لوريجين هذا نساوه هذا لوريجين هذا اللي هو ريجين ترانزيتوار. دونك لوريجين ترانزيتوار. دونك هنا كيف كتلاحظوا ستابيليزينا لا بويسونس. هنا كاين واحد ديفيرون خصنا ناخدوها اون فالور كبيره باش تلاحظوا الفرق. ان هنا ما عندناش عندنا هنا بالنسبه لا بويسونس عندنا لا شارج. هنا التيب ديال لا شارج لي دوموندي لا بويسونس هي اون شوت دو بويسونس هنا باسكو هنا تقريبا 800 هنا لو بونس ما وصلتش 600. دونك il y a un chute à cause de la chute de puissance. Il y a les résistances qui consomment ou bien le générateur, le transistor et les composants électroniques puissance. Quand ils génèrent les harmoniques bien sûr. Donc خصنا ناخدو واحد البويسونس كبيره اللي تبان. دونك المهم الفرق باين بالنسبه هو غادي ادابتي افيك لا شارج de commande MPPT va adapter avec la charge ديال la résistance دونك هو غادي يحاول ما امكن هذا الجينيراتور فوتوفولتايك يعطي واحد البويسونس غيحاول ما امكن هذيك البويسونس هي اللي يعطيها بالنسبه للسيستيم باش ما يبقاش هذاك
avec le différent ما بين la puissance réelle ou la puissance demandée par la charge يبدا sous forme ديال la chaleur في السيستم. دونك حتى اللي انا نتمنوا تكونوا فهمتوا. الا كان شي اشكال ولا شي سؤال ما تنساوش تخليوه كومونتير. حتى بالنسبه اللي بغى هاد لا سيمولاسيون ديال الام بي بي تي ما عليه يخليها كومونتير باش نخلي له لين منين تيليشارجيها. دونك ما تنساوش تابوناو معنا في الشين وديروا جيم لو فيديو.